صباح الخير، شلونكم متابعينا القدامى؟ صارنا هواي ما ناشرين لكم. هذا فيديو استطلاعي. شلونكم، شخباركم؟ هذا شوفوا، هذا ابن سمسم، ذيك هم بنت سمسم. خوش بزرنا مع تبزيره. تمام، ايش رايكم بيها؟ شوفوا هاي البخاريه الحلوة، شوفها، تعال، هاي حلوة ولا مو حلوة؟ ناخذها صوره. ايه ذاك كم حلو، تذكرونه؟ بعدين طيرناهن شوية، كان يطيرن طبعا. صايرة هوسة، صارت هوسة بالشتا حلو. هسه الجو حار والصيف صار سالفة، حتى الواحد حتى طيور ما لهن واهز يطيرن، وحتى انا مالي واهز انشر. ايش قد صار لي ما ناشر. عندنا هذا فريخ، شوفوا حلو هذا الفريخ لو لا؟ انا هيك بيض، انا وخليتهم بالبرج، قلت يطلعن بالله، والله وطلعن. عبالي ما يطلع. ذن البيضات فاسدات. اوكي وهذا سمسم شباب، صار شايب. شوفوا، هلا هلا بيكم، هلا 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 بالحربيات. نقص صورة هيك حلوة. ايش رايكم اطبق بالسمسم على سمسم؟ هذا.